زي ما توقعت بالظبط حصل نفس السيناريو المعتاد وبيتكرر. وليد عبد الوهاب المسؤول عن استاد القاهرة قعد 2.5 من نهاية مايو لنص أغسطس ما رشش كوباية مية على أرضية الاستاد أو حتى عمل أي نوع من أنواع الصيانة. الراجل يا جماعة معذور، كلنا عارفين الصيف وقرفه. الفترة دي بيبقى كله في الساحل الشمالي ومحدش فاضي للاستاد والهم ده. لما نعمل تان ونتشمس نبقى نرجع ويبقى يحلها حلال، ويقول لك أقوى دوري في المنطقة وهنسوق وهنطور وهننيل، عشان من أول ماتش في الدوري الأقوى في المنطقة تكتشف إنه لا في إعلانات في الملعب، وكمان الأرضية كأنك مأجر ساعة في مركز شباب. وقلتلكوا كلها شهر ويقفل الاستاد ويقولك البذرة الصيفية، وشهرين كمان ويقفلوا تاني عشان البذرة الشتوية، ونفضل بقى على كده على رأي سمير غانم، هو يبيض واحنا نفقس لغاية ما المشروع يكبر. لكن بصراحة الراجل فاجئني وخالف كل توقعاتي، وراح قافل الاستاد بدري بدري وتولع بقى ال5 أندية اللي بتدفع فلوس وبتلعب عليه. يعني الأسبوعين دول تقريبا كده ب1.5 مليون جنيه كانوا هيدفعوا للاستاد اللي هو قطاع عام ومملوك للدولة، لكن المسؤولين وعلى رأسهم وزير اللامساس اللي هو وزير وفي نفس الوقت رئيس هيئة استاد القاهرة. أصل الناس عندنا يا جماعة بتحب المناصب قوي، بيقولك واجهة اجتماعية. المهم المسؤولين بيتعاملوا مع منشآت الدولة على إنها ملكية خاصة. ده استادي وأنا لقيته، كان استادك ده يا كابتن؟ فمش مهم بقى الفلوس، مش مهم ال5 أندية تتبهدل وتتمرمط في ملاعب تانية، المهم نصيف ونأنتخ. لكن لما منتخب مصر وحسام حسن يشتكي من أرضية الملعب وعندنا ماتش مهم قوي مع أثيوبيا في تصفيات كأس العالم، الحق بقى يا جدع منك ليه، فوق كده، وتلاقي بقى خطوات ومناشدات من اتحاد الكورة للوزير، ونجري بقى كلنا نعمل صيانة عشان مصر. احنا المسؤولين عندنا معينينهم عشان يتفاجئوا. اي منصب من شروط الترشح انك تتفاجئ وتنبهر قبل ما تعمل اي حاجة. اللذيذ بقى ان الاستاد هيفتح يوم 1 سبتمبر. طب اشمعنى 1 سبتمبر؟ عشان ماتش الاهلي وبيراميدز يوم 30 اغسطس، فالاهلي يضطر يروح يلعب على استاد السلام اللي لعيبته وجمهوره مش بيطيقوا يلعبوا عليه. طيب هل في حد هيحاسب المقصرين؟ ايه ده، انت بتهرج؟ حاسب مين؟ ومن امتى عندنا حد في مجال الرياضة كلها بيتحاسب؟ ما هو ده نفسه وليد عبد الوهاب اللي لما كولر اشتكى من أرضية الاستاد قبل كده طلع قال لنا مش عاجبه وما يجيش يلعب هنا ويشوف له ملعب تاني. مش بقول لكم المسؤولين بيتعاملوا على ان ده ورث سابه لهم السيد الوالد علشان يسترزقوا منه. مولد وصاحبه غايب. شكرا وزير القهاوي والتسالي والشوارع، والله الحاجات اللي بنشوفها في عهدك دي غير مسبوقة، ما حصلتش ولا هتحصل. أطال الله بقائك على الكرسي، مدام بطولة الطاولة والدومينو واتحاد ألعاب الشوارع بخير يبقى احنا كلنا بخير. سيبك بقى من الكورة والهيافة دي، يعني ايه حتة جلد بيجري وراها 22 شحط بدون سبب؟ تفاهة بعيد عنك، ناس ما عندهاش دم.